عليكم الحبايب ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير على خير وما ناقصكم حتى شي خير ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو ان شاء الله يا ربي كريم. كما راكم شفتوا في اخر فيديو، صراحة هبطت لتاسيفت، قلعت البصيله، قلعتها كاملة، دازت عليا صراحة داك النهار والله العظيم. واخا كنضحك في الفيديوهات وخلق الجو، الا وانني والله العظيم الا دازت عليا واحد التماره، واحد الدقيقة ما يحس بيا غير اللي مجرب والله الا. صراحة فاش طلعت كنت تقاليه. المهم في هذا الفيديو هذا غادي تشوفوا مورخه. البارح طلعت تبارك الله الخير ديال البصله وما قديتش انني نهزها كاملة فوق الحمير، حيت الحمير ما خصهمش واحد الكمية اللي هي كبيرة، ومع حنا طلعنا راكبين عليهم. سامحوا لي كانت المور عمرت لي وحاولت انني نخوي منها شوية. كما قلت لكم البارح صراحة طلعت تبارك الله الخير على الحمير بجوج بيهم، باش ما نطلعش عليهم ثقال بزاف، حيت طلعنا راكبين عليهم انا وادم. واليوم رجعت هبطت بوحدي باش نطلع النقلة الثانية ان شاء الله. ما بقاليش هنا بزاف صراحة، بقى شوية شوية غادي نطلعوا عليهم ان شاء الله يا ربي ونطلع بحالي. وتخيلوا والله العظيم ديك الحدوره اللي هبطت البارح، اليوم ما قدرتش نوض، ما قدرتش نتحرك، تقطعت فيا اللحم بزاف باش كنتمشى وبزاف باش كنجلس هيدا، والله الا تقطعت فيا اللحم واحد التسخسيخه والله. وتخيلوا جو اليوم جيت بالصنداله، شوفوا اليوم جيت بالصنداله، ما قدرتش نجيب السبرديله. شو البارح السبرديله شنو قالت لي؟ شوفوا تشوفوا، شوفوا رجلي كاملين بالفافط، شفتي هذه قداش نيه عامرة بالماء، ما كنقدرش نكليكي فيها هيدا. شوفوا هذه عاودت رجلي، هذا رجلي الاخر هذا شفتوها واحد الحريق، رجلي كامل كيضرني من هنايا، ما كنقدرش نصطم عليه والله العظيم. وهابطه ديك الحدوره ثاني على رجلي اليوم بزاف باش هابطة، ربي هو اللي عالم بيا والله. كنقول بناقص من هاد التماره وهاد العذاب هذا، نمشي نخدم على راسي، ندفع شي تعليم فهمتوا، ولا ندفع شي concours. الحمد لله عندي الاجازة ديالي، ولكن ما عرفتش علاش الامور سبحان الله كتعكس ليا واحد التخوف في قلبي كبير، ما كنقدرش، خاصني في قلبي حرقه انني ندفع للتعليم ولا فهمتوا. راه الحمد لله عندي الاجازة ديالي واخداها بال mention، ماشي يعني نقطة عادية، ومي كنجي خصني ندفع ولا الاخر كيجيني واحد الخوف في قلبي، واحد الخوف، ما عرفتش علاش والله، ما عرفتش علاش. كنقول لا صافي لما ندفع راه غيوقع ويسمع وهذا وهذا، والله الا ما عرفتش صراحة واش انا بوحدي ولا جميع الطلبة اللي خداو الاجازة ديالهم ولا اللي مجازين عندهم التخوفات هادو، ولا ما عرفتش صراحة. خصني نتغلب على هذا الخوف هذا ونشوف ما ندير من راسي، راه حيت vraiment عييت بزاف والله، عييت بزاف وبزاف على هذا الشيء هذا، بزاف بزاف والله الا. تخايلوا واحد تماره كنقول يلا طيب دابا انا مشيت بحالي وتماره لصقاني، انا جيت نجمع غير الرحيل وتماره د الرحيل والحوايج اللي بقاو هنايا. ثاني نهبط لتاسيفت، في الايام العادية نتارى نستمتع بوقتي والله الا. المهم اليوم غادي نعيش معكم هذا النهار حيت هبط بوحدي، شنو غادي نعدل؟ قلت انا اصلا غير غادي نهبط نطلع النقلة ونمشي بحالي على الحمير، وما بغيتش خليتهم صراحة مطولين راه فيناتي كيرعاو. شوفوا انا كنت غير غنهبطهم مساكن ورافع عندي مطولين كيرعاو، كنت غادي نهبطهم مساكن ونطلعهم، قلت راه نخليهم يسرحوا شوية يرعاو شوية ويرتاحوا، وفي نفس الوقت انا نستمتع شوية بوقتي هنايا. انا نجي غير لتماره لهنايا، لتماره تماره. قلت ارا مادام يعني اليوم ما عنديش شغل غير غادي نطلع داك البصل اللي بقى جالسة هنايا. هبط لتحت هيدا الصراحة تاريت شوية هنايا، لقيتوني جالسة دابا هنا في الخندقه فيناتي كنستمتع بهذا الصوت ديال المياه، وكنشوف البوري هيدا في الماء والله الا بوحدي. المهم اخوتي هانتوما كتشوفوني دابا، شوفوني ويلا عاود تغوتونا شحال ما بغيتو حتى حد ما يسمع لكم. هنا شعلت العافية بلاصة اللي طيبت الطاجين البارح، شعلت العافية ان شاء الله، ولكن اليوم ما غاديش نطيب الطاجين، اليوم غادي نبدل شوية صراحة الخبز ما كاينش في الدار، ما بغيتش نطيب طاجين ولا شي كاميله، فخليكم معايا تشوفوا شنو غادي نطيب هنا، واش غنطيب ولا غنشوي في نظركم. المهم اللي عدلتو غادي نشاركو معاكم، ها نتوما معايا، ها نتوما اولا. اليوم غادي ندير الدكة، اليوم غادي نجلس بوحدي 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 في هاد الخلا. الله عرفت هاد البراد من ايام الحي الجامعي، يا لها من ذكريات والله، فقلبي يحن لهذه الذكريات. عرفت ولا هداكشي كيتنقص بوحدو الكراين. شفتو على فكرة، عرفتوا الماء الخندق كيجي بيهم اتاي حماق. اتاي الماء الخندق حماق حماق حماق، كيجي حتى المرقه ديالو في الطياب كتجي كتحماق. بسم الله، بلاتي خصني ننزل الكاميرا شي بلاصة باش نكمل التصوير. ها انتوما اول حاجة نشلل هاد البريريد. ايوا. والله الا كيفكرني بالذكريات الجميلة، الذكريات الممتعة. دابا غادي نعمروه حيت الماء هنا جاري، واخا كنوسخ ونغسل هنا الماء هنا كيجري راه كيبقى نقيقيو. بسم الله. عمر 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 يا البريرد يا البريرد. غنديرو شي داك كدا وصافي. نشوفو شوف شوف هما صافيين. شوف والله الا واعرين نقايين واخا بلا تمصال. هنا هاد البلاصة انا صغيرة بغاش يعمر لي براد عامر، غادي نعمر عليه بيدي. يا الله واحد القناة تبارك الله مشحره مشحره مشحره. اصبروا كان يما هذا زري ويا الحنينه، المهم راني عييت، المهم راني عييت. لما نشكي ويما، لما نشكي ويما، لما نشكي ويا الحنينه، زهرة اللي عندي، زهرة اللي عندي. هذا زهري ويما، هذا زهري ويما، هذا زهري ويا الحنينه، المهم راني عييت، المهم راني عييت. لما نشكي ويما، لما نشكي ويا الحنينه، زهرة اللي عندي. دابا غادي نمشي نطفي هذا في الواد باش ما يبقاش يشعل ويدخن عليا هنايا، ولكن بلاتي اول حاجة غادي نحيدو غير هيدا صافي. هما الجميره طاح. عرفتي الحرارة القايله مع الحرارة العافية. ناري ناري. البريدات عندي عزيز، عرفتو ما خصنيش الصراحة الله نخسرو، راه الذكريات الجميلة ما يمكنش. بلاتي غندير واحد الحجيره تحت اليد ديالو حيت هو بدا كيتحرق. بلاتي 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 هايدا باش ما يتحرقلوش يدو، باش يدو يبقى امارش. باش يبقى البريد ديالي في امان الله وحفظه. هانتوما صافي انا غادي نولي، عرفتو غادي نولي ندير خرجات بوحدي بحال هكا الكالم ونعيش حياتي. ونعيش حياتي الخرجات والمتعة والحسقه في نفس الوقت، الفلوس ما كاينش. اي والله زوينة هادي ياكو. دابا غادي نمشي نحرق هذا، كنبغي نحرق هذا، نطفي هاد سيدي مولاي. او نتوما كتشوفوا الدخان. رجلي رجلي، الالم الالم الالم. انا رينا. نطفى، يلا نطفى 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 نطفى. شوفوا على بواوا. صايي دابا غادي نمشي نسيبو حتى شي نهار ثاني نجي هنا ان شاء الله يا ربي. شوفوا البوري، شوفوا ما شاء الله ما شاء الله، شي شوية منهم واعرة. نولي نعيش ديك الحياة ديال الحرية والطبيعة والاضغال وديك العيش الحر. صراحة والله راه فاش كنتفرج القناة بحال هكا واحد الراحة النفسية كنحس بيها، كيشهيوني. المهم اخوتي حيد هادي بعدا عندها تعليمنا شي حاجة. ويلي باقي واحد ال batterie هنايا، لا انا جوج. هانتوما كتشوفوا السويسيه ديالي، القريعه د الماء ديالي، شوفوا شنو جبنا هنايا، شنو جبنا. جبت الكاس تاع البلاستيك، ماشي بلاستيك، ماشي في شكل قاموس، فهمت؟ هادو زوينين واعرين الخرجات هادو، وكيصلح دير فيهم بحال القهوة سخونه، اتاي سخون، يعني ما كيتهرسوا ما كيمشيو ما كيجيو، واعرين هادو، واعرين هادو. عندي منهم وقيله 3 ولا 4 وشي واحد ضاع. جبت الكاس، جبت السكر، جبت هنايا السكر باش نحلي اتاي ديالي. شوفوا شنو جبنا هنايا هنايا هنايا. جبت الفقاسه باش نقطعها هكا بالشفره، المهم نقدر ناكل فيها داكشي اللي قديت عليه. صراحة جبتو معايا فاش جبتو معايا من السوق ديال بوحمد. جبت هنا الحلوى ديال الجباله، الحلوى الجباله هي هادي معروفة عندنا الحلوى هنايا في المدينة، ما كنلقاش كتباع في المدينة، ما كنلقاش هاد الحلوى هادي كتباع هيدا بالكيلو هكا في الخنيشه. دابا هادي جات هيدا بالخنيشه ديالها. حنا في الاسواق ديال الجبل ما شاء الله كتلقاها الناس مولوعين بهاد الحلوى. ما كاينش شي بيت يعني ديال بيت جبلي ماشي مغربي عاد نقول بيت جبلي ندخل ما تلقاش عندهم هاد الحلوى هادي في الطبيله، صراحة مميزة. وعاد وحدين اخرين كليتهم كان فيهم السكيكر هنايا سيده، شحال هادي كانت وحده كتكون فيها العقيق هنا مزوقه بالعقيق، كنقولوا لها الحلوى ديال العقيق. هذيك ما بقاتش كتبان هذيك في السوق نهائيا، بقاو غير هادو صافي. وجبت هنا اتاي، الحبوب ديال اتاي، جبت هنا معلقه، جبت الشفرة. البارح اللي كان عندي الماكلة ديال الشفرة وداكشي نسيتها، كتسحب لي طاحت لي وهي غير نسيتها، جبتها منزله فوق اللورنيه. والمعلقه شوفوا باقا عاد عندي موسخه، درت فيها نص كافي الصباح فطرت تماكين، غنمشي نغسلها دابا في الواد. ايوا صافي هادشي اللي كاين، غادي نمشي نغسل هادو ونرجع معاكم. بركض ها ها ها. عشان الجرو ديالي مسكين هو اللي جا معايا. بزاف كنصطب على رجلي، ناري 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 ناري، عرفت واحد الاحساس اقسم بالله. شوف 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 نقولوا شي فيا الفعايل ولا والله العظيم. شفتوا رجلي وهذيك شحال كتحرقني والقدم د رجلي كامل. شوفوا رجلي الاخرى، شوف عرفتوا جات يعني تقريبا في القاع ملي كنصطم هيدا بالعذاب. يا الله. تبقى أغلى الحبايب. الله الله، راه كيحرك هذا الرماد. مهما تبعد يا غايب انت كل الهوى. ما هذا يا هذا، ما هذا يا هذا. نسيت عملت بزاف ديال اتاي كتحابني في الدار، وهو هنايا تما في المد الخندق يطلق فيهم اتاي، هو قد يعيش ويوش. ايوا هذا مكان الحبايب. شو تبارك الله باقي، ها ان شاء الله حطيتو طلاق. بسم الله نديرو ثاني السكر، عاد فكرت. بسم الله مزيان تبارك الله. بسم الله اوله واخره. انا ما كنعرفش نلقم البراد بسميتو بهذيك باليد. نميلو شوية هيدا، ضروري معلقه. عندك الطفيط، عندك الطفيط السي البراد، عندك عندك عندك. ها انتوما، ها انتوما على الدكة، على الدكة، الدكة ابتسيت. شي حاجة مختلفه. وعليا الجوع، عليا الجوع. الهوا د الخلا كي هادي كيجوع. بسم الله. الفقاصه ما غاديش نقطعها كامله، عندي ما نكملهاش، غندير منها غير النصيوص صافي. هانتوما عرفت واحد الجوع ناري ناري، وانا كنت قريبه ما نجيبش هادشي هذا، قريبه كنت ما نجيبش هادشي هذا. الحمد لله منين جبتو، كنت غنبقى هنا نطبزبز بالجوع. الله الله على دكا، ما يمكنش. شوف جلس في القايله، في القايله باش نتشحر، باش نتشحر. بسم الله. واعر واعر، واخا بلا نعناع، لا نعناع لا شي بلا زهر. اصلا الزهر ما عنديش حتى انا، مسحب لك بنشربو في اتاي، كيشمتوني فيه باتاي، في اتاي وصافي. واعر. قريب يطفى ال batterie دابا. المهم الحبايب ديالي كما كتشوفوا الحماره الاولى راه هي شديت عليها، المرة الاولى شديت عليها، الثانية نتوما كتشوفوا. ما بين الليل والنهار بلا بيك خواطر. راه ال batterie الكاميرا غادي يطفى لي، كيطفى دابا وساعة عصبتني، تاكل ماشي بحالي عاد.